انت لو كنت في مكان جمال بالماضي، شكون هي الاسماء اللي تخيرها باش تكون في القائمة النهائية؟ قائمة نهائية نبدا حراسة باينة بلي حنخير موندريه، parce que علاش؟ مبولحي طاب جنانو، ما نكذبوش على روحتنا، شغل رجع اللور بزاف كبر. الحارس الثاني كاين موندريه وكاين اسامة حارس اتحاد العاصمة، هادو هما زوج اللي نقدر نشوفهم. وفي الدفاع كاين موندي، بن سبعيني، جمال بالعمري، وشكون ثاني كاين؟ كاين عبد اللاوي تاع اتحاد العاصمة. خط الوسط. خط الوسط كاين بن ناصر، كاين فيغولي، وكاين زروقي، وكاين هجوم. في الهجوم نقدر نقول لك رياض محرز، بونجاح، وبلادي. عمورة يستاهل، mais ناقص un peu d'expérience pour une Coupe d'Afrique، parce que ماهوش لاعب Coupe d'Afrique كاع، ما نكذبوش على روحتنا، صح يدوني mais l'expérience تاع Coupe d'Afrique وحدها. Coupe d'Afrique ما راهوش كيما اللعب تاع l'Europe ولا كيما التصفيات. Coupe d'Afrique لعب صباط شوية تكنيك. ولو كان نقول لك شكون اللي تشوفه ما يستاهلش باش يروح la CAN؟ شكون اللاعب ولا اللاعب اللي ما يستاهلش باش يكون في؟ شغل ما نكذبوش على روحتنا، اسلام سليماني مازال دوني، بصح ما pour l'âge تاعو ما شكيتش باش راح يكون في المنتخب. تشوفوش انه بالك بالخبرة يستاهل؟ بالخبرة يستاهل، mais ما نقدرش نشوفو في la Coupe d'Afrique، parce que علاش؟ كاين des jeunes اللي يستاهلوا كيما بونجاح، مازالو يدوني par rapport سليماني. برك سليماني طاحوا له des occasions، un bon finisseur، وما نقولوش ماشي joueur، ما يستاهلش باش يكون في la Coupe d'Afrique. لازم يخلي شغل كيما نقولوا la chance les jeunes.